هاي. اليوم عنا حلقة مميزة لأنه ضيفتي جاي مباشرة من دبي وتحديدا من شركة سمارت كراود كرمال نحكي سوا عن تطورات بالقطاع العقاري بدبي، وكمان نحكي عن الانفستمنت اوبورتونيتيز بالقطاع العقاري هونيك. كنتوا عارفين انه معقول نستثمر بالقطاع العقاري بدبي بمبلغ حوالي $600 بس؟ اذا بدكم تعرفوا اكثر بدكم تحضروا الفول انترفيو. اهلا وسهلا ليلى بحلقتنا اليوم. ليلى هي الديجيتال ماركتينج اكسبرت تبع سمارت كراود، ورح تخبرنا شوي عن سمارت كراود، شو اهداف سمارت كراود، كيف بلشتوا، وبدك تجاوبيني على ابرز سؤال: هل صحيح صار فينا نستثمر بالقطاع العقاري بدبي بمبلغ حوالي $600 او ما يوازي ال 2500 درهم؟ صحيح، هيدا الشيء اللي قلتيه 100%، وهيدا الشيء بيتحقق من خلال سمارت كراود. فكرتها بسيطة وعملية كتير. ليش نحن بيشوفونا انه العملية معنا كتير سهلة ومبسطة؟ اولا نحن منخول المستثمرين انه يستثمروا مباشرة بافضل عقارات نحن منشوفها موجودة حاليا بالسوق، والاهم من هيك انه بتقدري تستثمري بجزء بسيط من سعرها الكامل. هلا اكثر ممكن يكونوا عم يفكروا انه كيف معقول هيدا الشيء يصير من خلال الكراود فاندنج ميكانيزم. بطريقة مبسطة، فكرة كراود فاندنج هي لما أنت ومجموعة من أشخاص مع بعض بتستثمروا بعقار معين. كل حدا ممكن يستثمر بنسبة اللي بتناسبه، وبيضل العقار مفتوح لحد ما يكتمل تمويله. في مؤسسين لهيدي الشركة، صديق فريد ومشفيق أحمد. اثنيناتهم الحلو فيهم أنه عندهم أكثر من 10 سنين خبرة كمستشارين مالية بشركة إرنست أند يونغ، واثنيناتهم حبوا يطلعوا بفكرة مبتكرة ذكية وحل بسيط تيفتح مجال لشريحة جديدة من المجتمع أنه يخرق هيدا النوع من الاستثمارات. بالتحديد RCO صديق فريد هو بذاته حتى مر بنفس المعاناة من قبل، انه كان عباله كتير يستثمر بالقطاع العقاري وما قدر، لانه مثل ما كلنا بنعرف انه بتتطلب مبالغ كبيرة. وهون نشأت فكرة سمارت كراود، أكيد بالتعاون مع مشفيق أحمد يلي هو تكنولوجي اكسبرت. اثنيناتهم قدروا انه يحولوا سمارت كراود ويتفشوها بالديجيتال اجندا، وحتى انها تحقق مركز بالسوق بسرعة أكثر من ما توقعوا. وليلى، ليه اخترتوا القطاع العقاري؟ ليه ما اتجهتوا صوب استثمارات أخرى مثل الأسهم أو ما غيرها؟ خليني أقول لك شغلة كتار من الناس ما بيعرفوها، يلي هي إنه القطاع العقاري أكثر نوع استثمار مفضل عند العالم، وأكبر استثمار هو the largest investable asset class، وكمان it's a tangible asset، يعني الناس بيقدروا يلمسوه يحسوه يشوفوه قدامهم، وكرمل هيك في كتير من الناس بيرتاحوا انه يستثمروا بهيك نوع قطاع. هلا ليش نحن اخترنا القطاع العقاري؟ عدا عن هيدا الشيء انه كان في كتير ابتكار حول انواع اسهم تانية، استثمارات تانية، بس ما كان في بالقطاع العقاري خصوصي بالشرق الاوسط، كرمل هيك نحن ارتكزنا على هيدا الشيء. والحلو كمان بالاستثمار بالقطاع العقاري انه بتقدر المستثمر بيقدر يكسب من خلال طريقتين. اول طريقه من الريكيرنج رنتال انكم يلي هو من الاجار الشهري، والطريقه الثانيه هي من الكابيتال ابريشيشن جينز. اكيد لما الاستثمار بتعلى قيمته بالمستقبل، سعره بيعلى، انت بتكسبه بعدين. ضروري انه اي شخص بده يفوت بهيدا المجال انه يفكر على مدى البعيد، لانه انت بس فوتي بالاستثمارات العقاريه المكاسب ما بتجي دغري، ما انه شيء ليكويد ما بتطلع مصاري منها دغري، بدك تنطري على المدى البعيد. في إثباتات حتى بيّنت ودراسات إنه كتير من الناس بيخصصوا جزء من الانفستمنت بورتفوليو تبعهم للريل استيت. بالنسبة لهم حتى بيفكروا إنه فيهم يحطوا كل مصرياتهم بعقار واحد، وفي منهم حتى بيعلقوا بديون لحتى يسددوا دين المورجج اللي أخذوه، أو دين لحتى يشتروا هيدا البيت. نحن منشجع انك تستثمر بالعقارات، بس ما منشجع انك تحطي كل مصرياتك بعقار واحد. وهون نحن بنتميز بالسوق، لانه نحن مش بس نفتح مجال للعالم انه يستثمروا باحسن عقارات، بس كمان بنحرص انه ننشر الوعي ونعلم اليوزرز على البلاتفورم انه يفكروا ب wealthy mindset، انه دايما تكوني عم تشغلي مصرياتك، دايما your money is put at work.
وبعتقد انه هيدا الشيء اللي كتير من اللبنانيه وقعوا بهيدا الفخ تبع البونزي سكيمز تبع البنوك، حطوا كل مصرياتهم بالبنك بدل ما يستثمروا مصرياتهم بالقطاع العقاري او بالاسهم او باي شيء تاني. لو اتبعوا هيدي الطريقه ما كانوا وقعوا ضحيه هيدي البونزي سكيم، وما كانوا تاثروا بالازمه اللي عم بتصير للاسف هلا حاليا بلبنان. الفكرة كتير حلوة إنه بتجعل الاستثمارات بالقطاع العقاري بمتناول الجميع، بس هل في اليوم أسباب أخرى بتحس المستثمرين يلجأوا لسمارت كراود؟ وإذا اعتبرنا إنه في أشخاص عندهم القدرة الشرائية الكافية يفوتوا باستثمار عقاري لحالهم، هل سمارت كراود مناسبة لهالفئة من الأشخاص؟ أكيد، مثل ما أنا ذكرت أول شيء إنه سمارت كراود هدفها إنه تعطي فرصة لجميع الناس المقتدر وكمان يلي مدخوله محدود. مثل ما قلت الكراود فاندنج الحلو فيها إنه أنت بتقدري تنوعي استثماراتك، مش تكوني مركزة على استثمار معين. هلا لجاوب على سؤالك انه اذا بدك تاخذي العقار كله بالكامل، اكيد، لانه نحن بسمارت كراود بنعطيك الفرصه انك تكوني 100% equity based system. عم تشتغلي بهيدا السيستم، يعني قد ما بتستثمري بالعقار عندك proportion لحقوق ملكية متناسبة مع النسبة اللي انت استثمرتي فيها. interest rate free risk. وعدا عن هيدا الشيء انه نحن منظمين، العملية شفافة، regulated by Dubai Financial Services Authority، يعني من كل الميلات الكلاينت محمي. اوكي ليلى، خبرينا شوي عن شو آلية العمل، واذا اشخاص حابين يستثمروا معكم شو لازم يعملوا؟ بتفوتي على المنصة، بتتسجلي، بتحطي معلوماتك، فيك تتصفحي تشوفي العقارات الموجودة وتنقي العقار المناسب تستثمري فيه. وعادة ما بتاخد أكتر من 24 ل 48 ساعة لحدا من السيلز تيم إنه يتواصل مع المستثمر، وبعدها أكيد بتكسبي العائدات. وكمان فيك تبعتي دعوة لرفقاتك ينضموا على المنصة من خلال referral program، إنه مش بس أنت بتستفيدي، هن كمان بيستفيدوا، الاثنين بيحصلوا على عدد معين من الكريدت بتفوت على محفظتهم المالية. ليلى، اليوم كيف تختاروا العقارات وشو طبيعة العقارات اللي بتستثمروا فيها؟ نحن عنا فريق مجهز خصوصي حتى يتفحص العقارات الموجودة بالسوق. فيك تقولي انه في عنا مثل تشيك ليست، في 100 point screening system بيطلع عليها الفريق وبيحدد اذا العقار مناسب حسب شو بيحقق من هيدي الليست. examples مثلا عندك السيرفيس فيز، اللوكيشن، وين موجود هيدا العقار، شو في حده، في لاند ماركس مهمه، قريب من هاي واي، قريب من مطار، الكواليتي اوف لايف بالبيلدينج، شو في فاسيلتيز، شو في اشياء في يعملها، قد ايه الديماند على هيدي المنطقه. كل هودي العوامل بتاثر على علامه، فيك تقولي العلامه اللي بنحطها على العقار. واكيد مثل ما قلنا ما بنحط غير العقارات اللي بنشوفها أكتر شيء مناسبة وأكتر شيء بتعطي عائدات أكتر من السوق. هل اليوم في رقم نقدر نعمل يعني تقييم لأداء سمارت كراود مقارنة بالسوق؟ العائدات اللي بتحصل عليها على سمارت كراود بتكون عادة بين 7 ل 8% in terms of net yield. وكمان لازم نطلع على العائدات اللي بتحصل عليها لما قيمة العقار بيعلى بالمستقبل. هلا ما بنوعد انه العائدات بتكون كتير مختلفة عن السوق، بس الحلو بسمارت كراود انه العملية كلها بتكون هينة جدا، لانه بنشيل كل الحواجز، بنعمل كل الدراسات المطلوبة، بنحرص انه العقارات الموجودة على المنصة هي الافضل، بتشكل افضل انواع استثمار اوبشنز موجودة بالسوق. وحتى البيانات برهنت انه من خلال اخر 3 سنين لما بلشنا لهلا انه دايما عائداتنا كانت اعلى ب 2% وكونسيستنتلي تفوقت على عائدات اللي بتحصلي عليها بالسوق. اليوم بدي احكي عن الاكزيت استراتيجي. هل بيقدروا المستثمرين يظهروا من الاستثمارات؟ اذا ايه كيف؟ مثل ما أنا ذكرت، كل شيء هين وكل شيء حاصل فيه، بدنا نشيل كل الحواجز. أي شيء بتفكري فيه معقول يشكل عائق لإلك لتفوتي على هذا الاستثمار نحن شايلينه. بتقدري تخرجي من الاستثمار وقت اللي بدك، بس
بطبيعة الحال لأنك عم تستثمري بالقطاع العقاري لازم الواحد يحط بباله أنه أنت لازم تفكري على المدى البعيد. العائدات اللي بتحصلي عليها ما بتشكل القيمة المطلوبة إذا شلتي استثمارك بوقت سريع، يعني ما تركتي مدى طويل لحتى تطلعي منها. بس أكيد بتقدري تطلعي. recommended holding period تبع الاستثمارات اللي نحن بنحطها على البلاتفورم هي تقريبا 5 سنين. إذا حبيتي تطلعي قبل هيدا الوقت فيك تبيعي أسهمك للمستثمرين الباقيين على المنصة. هل اليوم سمارت كراود هي المنصة الاستثمارية الرقمية الوحيدة، يعني ديجيتال انفستمنت بلاتفورم الوحيدة؟ وإذا لا، ليه بدنا نختاركم؟ نحن مش الوحيدين، بس على الأكيد المتميزين حالياً بالسوق. مثل ما ذكرت كل العقارات الموجودة على المنصة بيتم فحصها بالكامل، وكل الاناليسز اللي بنعمله وكل البحث بيكون معتمد على بيانات. في عنا مثل ما قلت فريق مخصص لهيدا الشيء. العملية بسيطة سريعة منظمة، الكلاينت محمي، المصريات ومحميين، كل شيء منظم على المنصة. والأحلى من هيك إنه نحن مش بس منركز على إنه نعطي فرصة للعالم، أي حدا حتى الشباب اللي مثلي ومثلك إنه يقدروا يستثمروا بأموال بسيطة، ومثل ما ذكرنا إنه تقريبا هلأ $600. وبعد دايما كل ما يزيدوا عالم على المنصة كل ما بنشتغل أكتر إنه نغير ونعملها affordable لأكتر شريحة من العالم، لأنه القطاع العقاري ما لازم بس يكون للمستثمرين اللي عند الكبار، بس كمان الناس اللي عندها مدخول محدود، إنه بدنا ندفشها حتى تفوت على هيدا المشوار العقاري وتقدر تحقق أهدافها المالية، ومثل ما قلنا يكون عندها الويلثي مايند سيت. والحلو كمان بسمارت كراود إنه دايما بنحرص إنه ننشر الوعي لليوزرز على البلاتفورم، ودايما نعلمهم to educate them إنه ياخدوا القرارات المضبوطة ويفكروا بطريقة ذكية حتى يستثمروا وياخدوا قرارات صائبة. شو هو الوقت المناسب للشخص اليوم يستثمر بالقطاع العقاري، وانت كيف اليوم بتقيمي الوضع الحالي للسوق العقاري؟ ليكي هو ما في الواحد يقول لك امتى احسن وقت انك تستثمري فيه، بس اللي فيني اقوله انه بس تكوني جاهزه للاستثمار افضل وقت هو هلا. مثل ما بيقول الانجليش proverb المثل انه it's not about timing the market, it's about the time in the market. شو هن توقعاتك اليوم لسوق العقارات، وشو هي النصيحة اللي بتقدر تعطيها للشباب، فئة الشباب اللي بيهمهم استثمارات بالقطاع العقاري؟ سوق دبي العقاري حاليا تفوق بأشواط كبيرة. فينا نقول انه اخر 6 شهور كان في number of transactions skyrocketing. في كتير ناس عم تجي وتنقل على دبي، وهيدا بيعود للإجراءات الجديدة اتخذتها حكومة دبي. وكمان عندك الإقامات الذهبية اللي انعطت للمبتكرين، السليبرتيز، كل البزنس اونرز، هيدا كله لحتى يعزز ثقة المستثمرين بالبلد. وحتى البيانات برهنت وبينت انه القطاع العقاري عمل ترانزاكشنز هيدي اول كوارتر من هيدي السنه اكثر من سنه 2017، يعني كانوا الارقام هائله. ومثل ما قلنا كمان في عوامل تانية عززت هيدا الجروث اللي عم بيصير بالقطاع. مثلا عندك الاكسبو اللي رح يصير بدبي، العلاقات مع قطر، وكمان عندك الرولز الجديدة يلي كمان اللي بيشتغلوا ريموتلي اعطوهم فيز انه ينقلوا على دبي. كل هالعالم اللي عم بيحطوا اجرهم بمدينه دبي كلهم رح يصيروا يستثمروا، خصوصا لما ينعطوا اقامات ذهبيه وجنسيات. كل هودي العوامل بتاثر وبتعزز هيدا القطاع وبتقوي الايكونومي بكامله. عقاري بدبي اوفر ساتوريتد، شو تعليقك على هذا الموضوع، وهل اليوم عم تنظروا على اسواق تانية؟ ليكي هيدي مسكونسبشن بعض من الناس عندهم اياها ومانا مزبوطه ابدا، لانه مثل ما ذكرت من شوي دبي ريل استيت ماركت اتس بومينج، وفي ان ابتيك ان ديماند، يعني النمبر اوف ترانزاكشنز اللي صارت بهيدا الكوارتر كانت هائله. اللي لازم نرتكز عليه هون انه تجاوبك مزبوط. ما في يقلك انه الماركت اوفرول، لازم تحددي لي منطقه، لوكيشن، كوميونتي معينه. اجمالا في a positive future outlook لدبي، والاوفر سبلاي اللي انت حكيت عنها، الاوفر ساتوريشن، هي ممكن تكون بالاولد بيلدينجز، اولد سبلاي of
دبي. هيدي الفكرة فينا نقول فينا نشيلها على جنب وما بتطبق على اللي عم بيصير بدبي حاليا. هلا اللي عم بيصير انه افضل وقت تستثمري فيه لانه الماركت عم يتطور وعم يكبر بسرعة، وحتى في future upcoming supply للمدينة. هلا حاليا عم نركز بس على دبي، بس عبالنا انه نوسع نطاقنا وندخل سوق السعودية ان شاء الله بنهاية هيدي السنة. ليلى شويري، ثانك يو كثير لوجودك معنا، للمعطيات اللي اعطيتينا اياهم، للتوقعات بالنسبه للقطاع العقاري بدبي، وجود لك للنكست فينتشرز. ثانك يو لك على استضافتنا، ونحن مبسوطين انه هي اول مره كمان عم نعمل انترفيو برا دبي، ونتمنى انه نقدر نكون نشرنا الوعي وفتحنا العالم اكثر على موضوع الكراود فاندينج، وانه اكيد كل الناس قادره تستثمر مين ما كان وقد ما يكون معه مصاري. نحن بنعطي مجال لجميع الكلاسز انه يستثمروا معنا. So what are you waiting for? Create your free account and start building your property portfolio today. SmartCrowd is regulated by the Dubai Financial Services Authority.